نصوم نقوم ونحيا مع الله في كل حال، نعمر بالخير الدنيا ونرضي بها نصوم نقوم. نعم، أجمل ستكون الحياة إذا عشنا مع الصلاة، عشنا في خشوع الصلاة، عشنا مع هذا القرار الذي نريد أن نتخذه معا في هذه الحلقة. حياتي مع الله أجمل، حياتي مع الله وقلبي إليه تبتل، صياما دعاء صلاة. بالصلاة تطيب لي الحياة وأرضي بها الإله، يحلو الوصال. راحتي إن ضاقت كربتي، توجهت لقبلتي، قم يا بلال. فالأذان يشعرني الأمان، بالصلاة تطيب لي الحياة. كيف فعلا نحقق الراحة في أداء الصلاة؟ تقبل بالكلية على الله، تعرف أنك الآن راح تكلم الله وتناجي الله وتقف بين يدي الله، وراح تكون أقرب إنسان على الكرة الأرضية من الله. أنت لما تيجي تقول الله أكبر فأنت تقف أمام الله. إذا قلت الحمد لله رب العالمين، الله سبحانه وتعالى يرد عليك ويقول حمدني عبدي. ليش ما يقراها الشيخ وانت تتعلق؟ ايش رايك؟ الله سبحانه وتعالى يقول الحمد لله رب العالمين. الله يقول حمدني عبدي. الرحمن الرحيم. تستشعر أن الله يقول لك بعدها أثنى علي عبدي. مالك يوم الدين. يرد الرحيم ويقول بعدها مجدني عبدي. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اسمع إلى لب هذه الصلاة، ماذا يقول الله عز وجل بعد هذه الآيات؟ يقول هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. تستشعر هذه المعاني العظيمة، أن الله سبحانه وتعالى يسمع مناجاتك وفوق هذا يكرمك بالرد عليك. ولعبدي ما سأل، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. تدعو الله بالهداية. بالهداية، صراط الذين أنعمت عليهم، تدعو الله بأن تكون مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. صراط الذين أنعمت عليهم، من هم الذين أنعم الله عليهم؟ ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. ضاقت بالدنيا صلى، جاله هم صلى، جاته مصيبة صلى، جاله حزن صلى، يبغى الراحة صلى. لذلك قال صلى الله عليه وسلم وجعلت قرة عيني في الصلاة. قرة العين استقرار، راحة البال، طمأنينة القلب، سكينة، تشعر وكأنك تملك الدنيا بما فيها. يا سلام إذا حصلت على لب الصلاة. شيخ علي، من منا لا يأتيه مصيبة في الدنيا؟ من منا لا يأتيه كرب وهو في الدنيا؟ الإنسان إذا أصابته مصيبة وأتاه كرب افزع إلى الصلاة واعمل بأمر الله عز وجل. الله نادى أهل الإيمان،
قال جل وعلا في كتابه: واستعينوا بالصبر والصلاة يا سلام. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الله ارتباط في الخشوع. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. بل الله سبحانه وتعالى أيضا نادى أهل الإيمان: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ابن عباس كان خارج المدينة مسافر، فلما رجع ودخل المدينة قابله أحد الناس قال: يا ابن عباس، يا ابن عباس، عظم الله أجرك في ابنتك، بنتك ماتت. قال له: جزاك الله خير. توجه للمسجد وبدأ يصلي بين يدي الله، فقال له: تفريغ يا شيخ علي، قال له: أقول لك ابنتك ميتة وتذهب إلى المسجد تصلي؟ الله. قال: تذكرت قول الله: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. والله مشاكل قلبي وقلبك، مشاكلي ومشاكلك ومشاكل كل من يسمعونه ويشاهدونه، بل مشاكل الكرة الأرضية كلها تحل مو بالصلاة، بالخشوع في الصلاة. يا سلام. تخشع تجد نفسك تعيش على الأرض وكأنك لست على الأرض. شيخ علي، سبحان الله، الله سبحانه وتعالى قال في كتابه: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. قد رتب الفلاح للخاشعين في صلاتهم بينهم وبين الله سبحانه وتعالى. ما رأيكم أن نستجيب الآن لنداء الصلاة ونحقق هذه الراحة ونتخذ قرار لنبدأ صفحة جديدة مع الصلاة ولتكون حياتنا مع الله أجمل. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم اجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان. حياتي مع الله أجمل، حياتي مع الله، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة.